امبارح في بنت بخشي اسنانها حاطه فيهم الماظ، انه تتحسني ابتسامتك، ما ابتسامتك Hollywood smile، كذب بكذب. ليش عم بيصير عندنا النيرة صغيرة؟ ليش ما بقى فيها الساعة 32 ضرس وسن وناب؟ انتبهوا شو عم تاكلوا. ليش لحمة ودجاج وسمك ولحمة نية وكبة نية كل يوم؟ انت أفهم من النبي. تلت قبضة اليد لحمة قديد مرة بالأسبوع. عندك 20 مطحنة شو بياكلوا هون؟ عندك 4 أنياب ترضع حولها. إذا في أم ما بقى في أم ما في رضاعة بقى، كله عم بيشتغل إذا صاروا فاتحين شغل كلهم. وهون 8 قواطع خضرة وفواكه وبقولية، ولا طعام على طعام. الفواكه بدها نص ساعة تطلع من جسمك، هوديك 3 ساعات إذا الخلط 70 و30، مثل المي مثل الأرض. لازم تعرفوا تقروا بس. يكون في عندك ملح بالبيت وقمح ومي، خلص غسل بمية الملح وخلصنا. وكل على مهلك، والمضغ كل ما مضغت عم بتشيل السم، عم بتشيل السم، عم بتشيل. كل اللي بتحبه واللي بتحبه بيحبك شو ما أكل. وقد ما فينا ما يكون عندنا عشاء، خصوصي بعد 40 من العمر ما نتعشى من بعد الساعة 6. الجسد منه مكنة غسيل يعني، انت نايم والكلوة نايمة، والكلى هالتنين بجسمنا لهم علاقة، كل شيء 2 2 2، هيدا الميزان. ومن هون بدك تشوف انه ما حدا مسؤول عن جسدك الا انت، ولا امك ولا مرتك ولا اختك. من بعد 7 سنين، من 7 لل 14 وخلص، بنصير كلنا اخوة الطريق.